ماشية على وقع الخطاوي، زيد قلبي ضغطات من يساري وعن يميني. شفت قدامي حمام اللي ياكل حبة حبة، واللي يرقص في المحبة، واللي يذبة. مرحبا باللي يردد الكلمة ويمتعنا بالمعنى. معنا الأستاذة حورية خرباش تحت تصفيحاتكم. سلام الله عليكم، أهلا وسهلا بالحضور الكريم. مشاركتي اليوم قصيدة بعنوان أنا اعتدت الانتظار. أنا اعتدت الانتظار، واصل طرقك الموغلة في الأقاصي، تنقل كما يحلو لك بين وديان البراري ومرافئ البحار، وابقى بعيدا عني جواب الفيافي ورفيق القفار. تنقل تنقل كما يحلو لك بين غواياتك ميولاتك، طائرا جوالا لا تمل من الأصفار. سلدوني عن حبيباتك، عن خلانك، ثم ولي الأدبار، واترك لي بعضا من ذكرياتك، فأنا اعتدت الانتظار. تذكر باقات الورد وأسس الأزهار، يرويها دمع الحنين إليك. تذكر صورنا الزاهية على جدران الدروب، وظلالنا المنسية على كل الأسوار. تذكر أنك بقلبي تلهب في كفي حمى الحرف، أختزل به المسافات في أماسي البيضاء وردحات الليل، فيبتل مضجعي بسيل من مدك الجارف كالتيار. حتى وأنت في غمرة غياباتك، لا تنسى أبدا أني اعتدت الانتظار. وأنت ترشح يومي لأجيج الشوق، وتؤجل في مقبعي طلة وجهك، وأنت تلج نبض أنفاسي من ربوعك الحالمة، تزهر رحابي بكل الألوان، ويتماهى صوتك بهدير البحار، فترقص شغاف روحي، وخلف الشرفات المشرعة ترنو قناديلك المتتائمة لخطاك، توقعه رقصة الإياب في دروب المعتمة. وتذكر أبدا أني اعتدت الانتظار. كلما هل طيفك من بعيد، زارني الحزن من وراء الستار، وضاع خطوي في بحر ليل بلا منار. ما أطولها مسافاتك في غبش النهار، وما أطوله ليلك في مفترق الأسحار. هي ذي تفاصيل المتناثرة في دربك الطويل، فاحتفظ بها في تجاويف خلجانك الصحيحة، موجة هادرة باسمك، وفي أدراج ذكرياتك أجمل تذكار. وتذكر أبدا أني مللت الانتظار. وشكرا للأستاذة حورية خرباش.